أهلا بيكم. وبعد تحديد وزارة الإسكان لموعد نزول كراسة الشروط وموعد التقديم لشقق فالي تاورز في حدائق أكتوبر، مهم جدا إن أنت تعرف أهم المعلومات اللي هتفيدك لو أنت ناوي تقدم إن شاء الله، وتعرف إيه هي المميزات وإيه هي العيوب اللي في الموضوع، عشان ما فيش أي حد فينا يندفع على طول لأي قرار غير مدروس. حضرتك هتخسر فيه فلوسك، هتتجمد في مكان مش هتاخد عليه أي فوائد لمدة كذا شهر، ودي خسارة طبعا لكل الناس. وحتى لو انت هتخسر فيه 1000 جنيه ولا 2000 جنيه ولا 3 ولا 4، انت اولى، بس اعرف اللي ليك واللي عليك في الموضوع ده. واهم حاجة، اهم حلقة ممكن تشوفها بخصوص الموضوع ده على وسائل التواصل ان شاء الله. اول حاجة لازم تعرفها ان انت بداية موعد نزول كراسة الشروط على موقع اللي هي الوزارة هيكون من يوم 30/6. 30/6 ده هيبقى بداية كده، ومتوقع يا جماعة الموضوع ده يكمل معانا لمدة شهر. محدش يتوقع ان هو الموضوع هيكون معانا يوم ولا اتنين، فمفيش اي داعي للاستعجال وان انت تبقى ساحب فلوسك من البنك. لا، خلي فلوسك في البنك. لازم تعرف ان الشقق دي هتكون شقق اللي هي مكونة من 95 متر او 100 متر. الشقق دي يا جماعة كاملة التشطيب ومبنية بالكامل، وانا رحت شفتها وصورت لكم قبل كده الشقق دي، وحاجة كويسة وحاجة محترمة. بداية التقديم على هذه الشقق هيكون يا جماعة بمقدم 150 ألف جنيه. فمهم أوي تعرف إن أنت عشان تبتدي تقدم على هذه الشقق هيكون بداية التقديم بتاعك كام؟ 150 ألف جنيه لازم يكونوا معاك. وطبعا في 1000 جنيه مصروفات إدارية دي ضايعة طبعا. لازم تعرف برضو، خلي بالك قوي ان انت في خلال شهر ونص او شهرين لو ربنا وفقك، لو ربنا، انا بقول لك التفاصيل واقول لك المميزات والعيوب في الاخر، بس انا هقول لك برضو التفاصيل اللي الناس كلها تقريبا كده بقت تعرفها. اول حاجه قلنا 150. طب انت ربنا وفقك وجات عليك الشقه، يبقى انت مطالب منك ان انت تسدد 150 اخرى و150 اخرى. يعني لازم تكون مسدد عشان تبتدي تقسط 450 ألف جنيه، وده يا جماعة بما يعادل 30% من قيمة الوحدة. الوحدة دي لو احنا اتكلمنا في 100 متر، قال لك سعر المتر بتاعها هيكون من 15 ل 16 ألف، يعني الشقة دي هتبقى بمليون ونص. ال10% اللي انت هتحطهم حضرتك مقدم جدية الحج، ده حضرتك ايه ده اللي عشان تخش اصلا القرعة، فحضرتك هنا هتبقى ايه بتتكلم في 150 ألف جنيه. وقال لك عشان لازم في خلال شهر تتكلم في 150 ألف جنيه تاني لجدية بقى الحجز ولجدية تأكيد الحجز، و150 ألف جنيه تاني في خلال الاستلام اللي انت اصلا جاهز على الاستلام. فبالتالي لازم يبقى معاك 400. اي حد مش معاه المبلغ ده ممكن يحط نفسه في معرض خطورة لو هو هيخش على اساس ان هو يدخل القرعة وبعد كده يبيع عشان ياخد اوفر. خلينا كده ايه صراحة مع بعض ومن الاول، وانا متعود معاكم على الصراحة وما بكلمكوش الا بالصراحة. فالشقق دي كلها كده تقريبا عدد محدود من الشقق، فهيتقدم عليها على كل واحدة من الوحدات ممكن يتقدم عليها 400 و500 واحد. ايوه، ودي عشان كده هيبتدي عمل نظام القرعه. بيعملوا نظام اسبقيه الحجز، والنظام ده اثبت فشله لان في ناس بتتلاعب في الموضوع وتخش الاول ومش تخش الاول وتحجز اللي هي عايزاه. وكان طبعا الكلام ده عشان بعد كده يطرح باوفرات كبيره عشان خاطر يحققوا مكاسب سريعه. الوزاره قررت ان هو هيبقى بالقرعه عشان كل واحد يبقى وحظه، ما يبقاش في حد هنا يا جماعه واخد فرصه حد تاني ويبقى الموضوع فيه تلاعب ويبقى الموضوع مش فير للناس كلها. فخلي بالك الموضوع بنظام القرعه عشان الكل يبقوا عارفين. واعتقد معظمنا بقى عارف المعلومات دي. خليني بقى اكلمك في مميزات وعيوب الموضوع ده. اول حاجه يا جماعه مميزات الموضوع ونعرفها ونخلي بالنا قوي من العيوب لان فيها كلام مش هتلاقيه في اي مكان تاني غير هنا. اول حاجه مميزات الموضوع ده، الموقع بتاعه خطير جدا جدا جدا. يعني انت بتتكلم في موقع ممتاز، ممكن هتلاقي فيه عمارات كتير جدا منها فيو الاهرامات، وحتى لو مش فيو الاهرامات انت بتتكلم على فيو حدائق الاهرام، وبنتكلم على فيو حلو وموقع استراتيجي، وعلى الطريق السياحي الجديد، وعلى طريق الفيوم، وعلى طريق الواحات. يعني ماسك 3 طرق وانت ايه في مكانك كده، واخد نصية واخد حاجة جميلة جدا جدا جدا. يبقى انت هنا لما نيجي نتكلم على الوحدات دي يا جماعة، الوحدات دي في موقع استراتيجي كبير جدا، وده اكبر ميزة في الموضوع. اكبر ميزة فين في الموضوع.
تاني ميزة في الموضوع ان انت العماير كلها جاهزة للتسليم، ويعني هتدفع تستلم. فاللي عايز ينقل وعايز يستفاد بفلوسه اللي هو دافعها هيبتدي يستفاد مباشرة. ما قالكش التسليم بعد سنتين بعد 3، لا لا لا، ده جاهزة للتسليم. تالت ميزة والكلام المهم ان العمارة فيها اسانسيرين، يعني شكلها كويس وشكل راقي وشكل كويس. فحضرتك برضه تبقى فاهم لا في مميزات، ودي المكان وشكل العماير، وبالنسبة طبعا للموقع والكلام اللي احنا قلنا عليه ده كله، والباقي بيتقسط كتمويل عقاري او حتى بيتقسط على 5 سنين او 7 سنين او 3 سنين. طب دول المميزات. طب بالنسبة للعيوب والمشاكل اللي ممكن تقابل الناس في هذه الأماكن عشان خاطر كل الناس تخلي بالها. ودي أمانة مني، أنتوا عارفين إن أنا بحاول أكون أمين معاكم، فالأمانة مني لازم أوضح لكم كل النقط زي ما وضحت دلوقتي الإيجابيات، أوضح لكم السلبيات. السلبية الأولى إن أنت جنبك على طول في مساكن أخرى للمسكن البديل. الناس اللي كانوا في نزلة السمان حضرتك عاملين لهم العماير بتاعتهم اللي هم واخدينها بدل شقة، أو اللي هم خدوها عشان يطوروا المنطقة جنبك مباشرة. فده طبعا عيب كبير جدا، لأن طبعا ممكن الناس دي تكون ناس بسيطة وانت بتدور مثلا على سكن راقي، فيعني ايه ده ما بيبقاش محبب او مفضل. ولكن طبعا كل الاحترام ده ما يعيبش المكان، ولكن معلومة مهم ان انت تعرفها ان انت العماير اللي جنبك بدون اي فواصل وبدون اي حاجة من عماير ايه الاسكان البديل. دي ايه دي نقطة. تاني نقطة ان انت مش محوط بسور. انا هدفع 1.5 مليون، لازم ابقى محوط بسور لضمان الامن والامن والخصوصيه والكلام ده كله. ليه؟ عشان ما يجيش انا سايب شقتي مثلا فتره يحصل لا قدر الله حد يطلع يسرق حاجه وبتاع، ومش كل العماير هتسكن في نفس الوقت، فانت طبعا معرض للمواقف اللي زي كده. فده طبعا عيب، طبعا عيب في الموضوع ان مفيش سور، مفيش امن. ممكن يكون هم حاطين دلوقتي امن وحراسه وبتاع، بس لا بعد التسليم هل هتفضل موجوده؟ نتمنى طبعا، ولكن احنا كان نفسنا يبقى المكان محوط بسور كده، ويستاهل، ده موقعه يستاهل، وعدد العماير مش كبيره قوي. فانت بتتكلم لو اتحوطت بسور حتى لو سور حديد كده صغير، اعتقد هيبقى مفيد جدا لكل الناس اللي هي، واعتقد حتى لو التكلفه اتقسمت على كل الشقق الموجوده اعتقد هتبقى كلام فاضي بالنسبه ليه كل الناس اللي هي هتبقى واخده شقه وعايزه تحتفظ بخصوصيه اكبر. ده بالنسبه للعيب التالت. العيب التالت والمهم والحاجه الخطيره ان انت برضو موضوع وجود الاسانسيرات في هذه العماير، انت هتبقى بتتكلم مع شركه، فبالتالي انت يعني عايزين طبعا بقى كل عماره تعمل اتحاد ملاك عماره والكلام ده كله. ودي طبعا انت هنا لما هتيجي تخاطب شركات الصيانه هتبقى عندك مشكله، لان انت هنا واخدها من هيئه المجتمعات العمرانيه، وهيئه المجتمعات العمرانيه بتتعامل في الاف المشاريع. فبالتالي برضو الحتت دي ممكن بعد كده الناس الملاك ان شاء الله يحاولوا يرتبوها وينظموها مع بعض. ولكن ده لو انت بتتعامل مع الكومباوند، انت عارف الشركه اللي بتتعامل معاها واداره الكومباوند، فهتكلم تقول له السر اللي عندي ما فيش اي مشكله. اكيد ده هيحصل برضو مع شركات الصيانه، بس طبعا خلي بالكم الحاجات دي مع مشروعات الدوله. انتوا عارفين بقى مهما كان تحركات الحكومه ممكن تبقى ابطا شويه. طبعا ممكن وارد ان يكون الوضع ده تحسن مع تحسن مستوى المشروعات، ولكن طبعا ده ايه وارد انه ايه ان هو يحصل، وبالذات في اللي هي الحاجات ان انت العماير كلها فيها اسانسيرات وحاجات زي كده. زي ما قلت لكم ان احنا بنتكلم فيه، زي اتكلمنا على ايجابيات، اتكلمنا على سلبيات. السلبيه الاخيره ان القسط بتاعها ممكن يوصل لي من 10 ل 15,000 جنيه في الشهر. فخلي بالنا كده ونبقى فاهمين ان احنا بنتكلم في عماير. العماير دي يا جماعه موقعها كويس، والشقه ب1.5 مليون. لو انت هتدفع 450 هيبقى تقريبا كده احنا بنتكلم في 1,000,000 جنيه. المليون ده لو هيتقسط على 7 سنين هيتقسط على 5 سنين، فانت مطالب ان انت هتدفع زي ما قلنا كده ايه من 10 ل 15,000 جنيه شهريا، تعمل حسابك عليهم. وده المتوقع للقسط الشهري. لو انت هتخش في هذه الفئه ممكن تخش بقى تقسيط تمويل عقاري، والتمويل العقاري بقى الفوائد بتاعته حتى الان برضو لسه بيتكلموا في ايه، في مثلا 8% و9%. اتمنى يدخلوا المشروع ده في
فئه التمويل العقاري، لان طبعا احنا كلنا عارفين ان دي مشروعات غير مدعمه وغير يعني الدوله مش عايزه تحط فيها تدعيم، فممكن يديك بفوائد البنك العاليه اللي هي ممكن بعد كده تعمل عليك حمل كبير جدا في الاقساط على لو انت هتقسط على فتره طويله. ده بالنسبه يا جماعه للموضوع اللي احنا جايين نتكلم عليه، ونخلي بالنا قوي ونركز قوي، ويوم 30/6 ان شاء الله نجيب لكم كل التفاصيل، وان شاء الله ننقل لكم كل حاجه واحده واحده. نشوفكم دايما بكل خير. شكرا ليكم والى اللقاء، وتابعونا الفتره القادمه.